كلمة استقبلوني بها الطبة. استعدي، راجلك تيموت ويقدر يموت في اي لحظة، سيري جلسي حداه. ما نكذبش عليكم، جاية البلاد غريبة، جاية وانا كل امل ان هشام غادي يولي بخير وعلى خير، وفي ديك الليلة نسمع باللي راه غادي يموت وما عندهم ما يديروا ليه. عاد دابا اللي حل عيني وبخير وهذاك، وتيقولوا لي غتموت. يلا والله الا مشيت جلست حداه، درت القران، بقيت كنهضر معاه وشاده ليه في يديه، دازت 12 ساعة من الفجر وانا جالسة حداه حتى الغد ليه مع 12 ديال الصباح فاق من الغيبوبه اللي قالت لك الطبيبة انا ما عارفاش امتى غادي يفيق منها، والسيمانه والجوج والشهر والشهرين واش عام واش عامين، ما كيحددوش لك امتى الناس غادي يفيقوا من الغيبوبه، وكتقول لك راه ما غاديش يفيق. جات عندي قالت لي هشام وانا نسمع صوتها وانا نفيق والله. حق الله سمعتك قالت لي هشام وانا نفيق على صوت. حنا كانوا كيقولوا لنا بقاو معاها ما تخليوهاش، وتيعيطوا. سمعت صوت خديجة وانا نفيق. الطبيب اللي كان تما كيقول لك صافي. قلت لكم تماك تيقنت اني حتى حاجة ما، واللي ضحك هي انه هاد الهضرة سمعتها من امتى، العمر بيد الله، كل شيء بيد الله. فقط اشنو تنقول انا لهشام؟ تنقول ليه غير ما تخليش الابتسامة تفرق وجهك، راه الابتسامة ديالك هي كلشي. صافي كلشي غيفوت. خاني فيك قداش حابس ديال الابتسامة نديرها باش قال لك ارا نقاد لك، سنا نقاد لك. لا خلي نقاد بحال هكا، نطلع لك الناموسيه شوية، نطلع لك راسك شوية. صافي مزيان، بغيتش نطلع بزاف. صافي مزيان. خويا الله يبنسك الحريق. ابيض الوقت اختي راه الناس. واش عادك يا ربي، شوف شي عادك يا ربي تشافيك والله الا مشى لي الحريق. واش رديتي البال هاد الوقيته؟ ما يمكنش سبحان الله. شحال ديال المورفين كيدير دابا كل ساعة كيورك عنده واحد البوطونه كل ساعة. شفتك كتفكرتي المورفين؟ لا بخير دابا ديال اي، وكل عشية كيشدني الوجه بزاف. وعرفتي شنو كيفاش فيقول؟ ديري ليه الله فين خليتيني نرد البال. الله الا زاكي عليا الالم والله الا سبحان الله العظيم. خليتيني ننتبه لهاد النقطة هادي. سبحان الله العظيم. وحق الله الى هاد الوقيته الى الالم ديال هشام مسكين راه ما يمكنش كيفاش كيكون، والدموع وصابر صابر صابر صابر. شوف دابا يلا اجي نتفاهموا انا وياه تسنى. يلا ملي كنتي كتفشش عليا. وشوفي شحال من الله يشافيك تما. حاشا واش غير دابا داز 300 الله يشافيك. حسن هكا حاليا. وعرفتي فيما توصل في اللحظة هذه في الثانية 300 الله يشافيك. شوف فيما توصل هاد الوقيته صافي دير ال live. وعاوتاني حكا. شوفوا الا رديتو البال الالم يجيني. شوفوا الا رديتو البال لواحد المسالة، تنبغي ندير شي حاجة وتندير ليديا بحال هكا، تتلقاو تيقلب عليا بيديه. ايه ضروري. تخيلوا معايا كيفاش معروفين حنا. كيفاش كنبغي شي تركبوا لي شي كاطي ولا شي حاجة ضروري كنشد لها في ايديها. كيفاش معروفين حنا في هذا السبيطار هنا؟ راه معروفين حنا الجوج في هذا السبيطار، ماشي زعما بهذا الشيء ديال التليفون، لا معروفين هكاك. معروفة علاقتكم مع بعضياتكم. علاقتنا مع بعضياتنا، حيت هنا مثلا الا دخلت الفرمليه ولا دخل الطبيب خاصك انت تخرجي، خاص المريض يبقى مع الطبيب ديالو او لا الفرمليه اللي بغات تركب ليه شي حاجة بوحدها. معروفة باللي خديجة ما كتفرقش من حدا هشام، تيدير لي بحال هكا. يا وي وما تنحسش بالالم، عاد تلقيتها بحال هكا ما تنحسش بالالم. وحق الله. الله يا هشام اقسم بالله تيمشي الله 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 الله. غير سبحان الله. وفاش كنكون شي بلاصة فيها الالم كتحط لي عليها يدك كتهدل، اقسم بالله اقسم بالله العلي العظيم وما نكذبش، انا قسمت بالله. يلا كنبقى نقرا. الا كيكون فيا الالم كتحط لي ايدي على البلاصة اللي فيها الالم كيمشي الالم، فهمتي؟ كنبقى نقرا القران، كنبقى نحط يدي وتنقول ربي ان زوجي قرة عيني مسه الضر وانت ارحم الراحمين. الله. نقدر نعاودها حتى 1000 مرة على ديك البلاصة اللي فيها الحريق، وكنبقى نقول حتى الدعاء ديال ربي ان زوجي مغلوب بمرضه فانتصر وستنتصر باذن الله ان شاء الله. هاد الادعية ما كيفرقونيش صافي، والحمد لله ربي ما تيخيبنيش. اللهم لك الحمد، الحمد لله، اللهم لك الحمد. صافي عاودتي ليهم؟ عاودت ليهم. تفشيتي صافي، خليهم مرة اخرى ما يسخاوش بينا وقيلا. لا شوف بلا ما قال لك ما يسخاوش بينا وقيلا، بغاهم عاوتاني يقولوا لي بقى. يلا نمشي ولا صافي؟ عرفتي وما غاديش باقي لفرنسا، غدا ان شاء الله غادي نجيو المغرب. بالنسبة للناس اللي تزادوا دابا، غدا ان شاء الله حنا في المغرب، في الرباط ان شاء الله، في السبيطار. وتيحبس. صافي قول لهم وندير معكم شي live ان شاء الله. ان شاء الله من هنا لغدا ان شاء الله راه غنقول لكم welcome to Morocco. شوفوا حقا، اي سبيطار مشينا ليه، اي انعاش مشينا ليها، اي سبيطار داونا ليه، اول حاجة كنديرو خديجة علقي هذاك ال drapeau. اول حاجة كنديروها هي كنعلقوا ال drapeau ديال المغرب. مع كيدخلوا لعندنا كيعرفونا مغاربة. كلشي كيقول بقى شتي. لا واخا، لا هانتوما ما تقلقوش مني، هشام خاصو يمشي يرتاح شوية دابا. ال 10 و40 دقيقة هذه خاصو يشرب الدواء ديالو، ونطفو الدواء وباش صليتي. صليت. الحمد لله، باش ينعس ويرتاح، حيت غدا عندنا بزاف ما يدار. غيبدلوا ليه، غيديروا ليه حوايج جداد، غي désinfecter يو كاع التيوات اللي فيه، غيديروا ليه تيوات جداد، بحكم انه عندنا 3 السوايع ديال الطريق لبلادنا الحبيبه. وان شاء الله شوفوا بهذا اليقين وبهذه الابتسامة غتبقاو تشوفونا دائما. غير عافاكم ما تنسوش هشام من دعواتكم. انا كل يقين انه الدعوات غتقدر تبدل الاقدار. انا كل يقين انه بالحب اللي عندنا لسيدي ربي انه ما غاديش يخيبنا، غادي ننتصروا على هذا المرض. ان شاء الله باذن الله. غادي ننتصروا على هذا المرض. كلشي غيدوز باذن الله. بجهد الله والنبي رسول الله غادي ننتصروا على هذا المرض. ان شاء الله. يلا تهلاو لنا في ريوسكم، من القلب تنبغيكم بزاف. شوفوا ساعة الخير ان شاء الله. على خير. واو، والناس اللي كانت تقول لي مشيتي لفرنسا وغبرتي وبزاف د الحاجات، راه زعما ما تقلقوش مني. دازلنا والله، هذاك الشيء علاش ما اخر حاجة كنا كنفكروا فيها هي التليفون. اصلا التليفون. دابا. قابلاني دابا ترى ما عندهاش خاطر بزاف، انا قلت لها. والله دابا قال لك والو، انا بغيت نفتح live. انا والصراحة فرحت فاش شفتك بخير، فرحت فاش شفت الالم مشى، شفت الحريق مشى، الابتسامة زادت. الله يشافيك شفاء تاما، شفاء لا يغادر سقما. كل شيء بيد الله، حتى حاجة عند الله ما بعيده. تهلاو لنا في ريوسكم. يلا السلام عليكم. تهلاو في ريوسكم. صافي يلا بسلامه. مساء الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي الحبيب، ان شاء الله. السلام. ان شاء الله. ما عرفتيش تسدو، راه هي البطونه الفوق. سير سلامه. سلام.